وانا سالتك انت طلقتي ليه؟ ما سالتش عشانك جبان. انا جبان؟ خايف تقرب من حد وتقول اللي جواك، خايف تفتح قلبك وده الوحش الحقيقي. انت كنت جاي تطمني؟ انا كويس. انت كان عندك وجهة نظر اننا ما نبقاش مع بعض، انا دلوقتي فهمتها. لو الغلطة دي مش غلطتي انسب لي مين اخطائي؟ فكرت كتير، هو العيب فيهم ولا العيب في راسي؟ دول بيبيعوا دول بيساعدوا، في لحظة انشقلب لو ضعدي. ناس بتمثل ناس بتخون وانا مش على بعضي. يا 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 دايرة شك حواليا، وانتو معايا ولا عليا؟ بس يا ست دول نصابين. والنهاية جاية جاية، وصلنا لوكيش خلصت الرحلة. الليالي عتمة والنهار بيحلى، الليالي السودة مش بفتكرها، بس في الليالي البيضة القعدة تحلى. انت كمان ان انا ايه؟ عليا لعنة؟ في قوة من وراء الطبيعة عايزة تثبت لي ان حمار وبهيم؟ في الاول من الاخر زود شوية، يمكن افتكر يمكن اعتذر. الفايل اتدلت، الارض بيتكسر، لما الصحاب قلت الصراع كتر، بس السؤال ده ما نتسأل. انت وحشتني يا امي، نفسي اسمع منك كلمة تدلني. دكتور اهلك يا نفع، ازاي اخرج من متاهه انا فيها دي؟ اللي بيحصل مش حقيقي، انا مش عارف انا مين، خايف انا ملاقيه او اصحى لاقيني غريب. لا يا عيني ما تناميش، لا يا عيني ما تناميش، ما في اب وامي تقسى، فمش هقابل لصديق. انا بحبك. انت بتضحك قوي. عارف ان طبعي دايما مريب، بيلوموني وانا البريء. عرفت ناس ما بيصونوش، بس على اشكالها بتقع الطيور. انا مربيكي قهر. لو الغلطه دي مش غلطتي، للماضي مطلع بصمتي شاكك، حتى في دايرتي انا مش عارف. احلام بتصدعني، فبفضي الدماغ وبصب في الكاس، برضو نفس الاحساس ده بيرجعلي. ايه اسف بس انا عملت مصيبة، ساعات بتهور وابقى اعمى، انا اللي مضيع الخريطة، كده كده مش هنلاقي اي معنى. لقيت في الورق اللي جالي قانون رفعت رقم 5 بعد التعديل، لو عقلك لعبك لعبه. الغلطة دي مش غلطتي انسب لي مين اخطائي؟ ما تضايق هي عقلك، اوعى تسلم عقلك يا رفعت، عقلك جوا حاجة اهم.